ان المطمع الاول والاخير هي سيناء، بداية من ان هم عايزين ياخدوها بالارهاب، والارهاب يمتد وينتشر لحد ما يبقى فيه قوات دولية تبقى في سيناء فتهجير لأهالي غزة في سيناء، وثم بعد ذلك تصفية القضية الفلسطينية، وتباعا ان يبقى في هجمات من سيناء لتحرير الأراضي الفلسطينية، والهجمات دي تنتهي بأن يحصل دفاع عن النفس من قوات الاحتلال، فتصبح سيناء هي أرض المعركة. مستغرب الناس اللي بتقعد تقول دلوقتي يلا نحارب يلا نحارب يلا نحارب. طب وبعدين؟ طب انا لو حاربت مين هيقف جنبي؟ مين هيقف جنبي؟ موقف كل الدول العربية موقف يعني محدش يتحسد عليه، موقف سيء. موقف الليبي موقف قوي، موقف العراق موقف عظيم، موقف الأردن موقف قوي. باقي الدول العربية داخلة في مفاوضات معانا علشان هجر جزء من أهالي غزة في سيناء مقابل إن هم يدفعوا لنا الديون ويتم تصفية الديون المصرية الاقتصادية. وطبعا في أزمة كبيرة أوي، أزمة اقتصادية كبيرة. الأزمة دي أثرت علينا زي ما أثرت على كل الناس، بالعكس احنا بنبني في الوقت ما الأزمة موجودة. أظن دلوقتي بقى ظاهر إن العدو هو مين؟ أظن دلوقتي بقى ظاهر إن العدو مش إسرائيل لوحدها. أظن دلوقتي بقى ظاهر إن يا مجتمعات حقوق الإنسان يا اللي ياما اتكلمتوا، يا ناس يا اللي ياما قلتوا من جوه البلد حقوق الإنسان، يا ناس يا اللي ياما قلتوا الوضع الاقتصادي سيء، يا ناس يا اللي ياما قلتوا الصحافة الغربية بتقول، يا ناس يا اللي ياما قلتوا ده المجتمع الغربي، ده الكونجرس الأمريكي. ياما الناس اتكلمت وقالت احنا شكلنا بره وبره بيقولوا علينا وتصنيفنا الائتماني وتصنيفنا الاقتصادي هما مين بره؟ مين الغرب؟ الغرب هم اعدائنا. مش نظرية مؤامرة بس، هي احنا ربنا كرمنا بموقع ناصية حلوة، اللي ربنا كرمنا بيه، كرمنا بحاجات تانية كتير، بس المطمع في الناصية. انت اللي بتربط، وانت مدخل افريقيا، وانت اللي بتتوسط المنطقة كلها، وانت اللي بتتوسط البحرين الأحمر والمتوسط، وعندك قناة السويس أهم مجرى ملاحي في العالم. عندك حاجات كتير قوي، انت جيرانك كلهم من كل حتة ثروة. ليبيا البترول، السودان الزراعة والثروة الحيوانية والذهب. شوف فرنسا عايشة على قارة أفريقيا، بتاخد من السودان ايه، بتاخد من نيجر ايه، بتاخد من جنوب أفريقيا ايه. شوفوا، دوروا ورا الكلام ده. شوفوا كمان ايه اللي بيحصل. لما حصلت قمة السلام كان متوقع ان يجي محمد بن سلمان، ويجي محمد بن سلمان او الرئيس الوزراء السعودي بسبب اهمية دوره في الشرق الاوسط، وبسبب اهمية دوره في منظمة اوبك بلس. لمن لا يعلم ان السعودية انتاجها اليومي من البترول 9.8 مليون برميل. للأسف السعودية وقطر والامارات رفضوا الضغط بالبترول على المجتمع الغربي لوقف اطلاق النيران في غزة. وبقى كل الناس بتطالب ان مصر تدخل الحرب، زي ما يكون دخول الحرب ده هو نهاية القضية، زي ما يكون دخول الحرب ده هو اللي هيحل الدنيا، زي ما يكون ان احنا لما نضرب اسرائيل واسرائيل ترجع ترد علينا، والحرب لما تبدأ ده خلاص اللي هيحرر فلسطين، ده خلاص نهاية، ده خلاص اللي بيحل كل حاجة. طب انا لو رحت حاربت مين معايا؟ وبعدين ايه المشكلة لما ابقى بدعم القضية الفلسطينية وبدعم تحرير فلسطين وبدعم ان فلسطين تبقى ارضنا، تبقى ارض الوطن العربي وارض المسلمين؟ وايه المشكلة لما انا يبقى عندي عدم توافق مع حماس لاسباب كتير؟ احنا نسينا؟ هو احنا نسينا يا جماعة؟ حماس كانت هي اللي بتدخل العناصر الارهابية سينا، هي اللي ساعدت في استشهاد ضباط كتير واصابات بالكتير قوي. نسينا ان السلاح اللي كان بيتساب ويخش لغزة او كنا بنسيبه يروح للمقاومة عشان خاطر يقدروا يحرروا ارضهم ويقدروا يقاوموا الاستيطان والعنف وكل القوى الغاشمة اللي كانوا بيقابلوها من قوات الاحتلال. نسينا ان مع اول موقف حصل واول اختبار اتحط وتحدي كبير اتحطت فيه الدولة المصرية، نسينا هم عملوا ايه؟
لفوا كل السلاح وضربوا فينا احنا. اشمعنى دلوقتي المنطقة ولعت؟ اشمعنى دلوقتي كل حاجة عايز تنتهي؟ عشان مينا العريش بيتعمل، عشان خاطر سينا بتتعمر، عشان خاطر ايه؟ اظن يعني كل الناس اللي كانت بتقولي نظرية المؤامرة وانت شايف ان في مؤامرة على مصر، وهو يعني احنا مطمع في ايه؟ اديكوا شفتوا مصر حواليها من كل حتة عامل ازاي. ليبيا جالك تهديد منها كتير لحد ما قدرت الحمد لله في وقت قياسي ان انت تسلح قوات مسلحة، قدرت ان انت تسلح الجيش كويس، بقى عندك كذا قاعدة عسكرية، بقى عندك اسطول بحري، بقى عندك يعني تسليح الجيش ما شاء الله. قدرت ان انت توقف التهديد من عند ليبيا. فجأة السودان يظهر فيها تهديد، وفجأة البحر الاحمر يظهر فيه تهديد، وفجأة فلسطين يظهر فيها تحدي كبير قوي، غير التحدي بتاع مية النيل واثيوبيا. ليه كله عايز يجر مصر للحرب؟ ليه؟ صعبان عليهم الدولة دي تطلع؟ صعبان عليهم ان احنا يكون لنا مكان؟ صعبان عليهم ان احنا التعب اللي تعبناه والحلم اللي حلمناه واشتغلنا عليه ومسكنا على نفسنا وتعلمنا كتير ورحنا وجينا وكان عندنا طموح وفعلا عايزين نعمل حاجة، صعبان عليهم ان احنا نحقق ده؟ صعبان عليهم؟ مش عايزين ده يحصل؟ بستغرب جدا والله، اللي هو ببص على كل الدول، ببص على كل حتة. انا شخص متابع جدا لكل الاخبار العالمية. مفيش مكان في العالم اخر 10 سنين مر بالدولة دي مرت بيه. بداية من 2011. مش عارف ده الكلام ده هقوله ولا ايه، بس يعني لو حد يعرف ان الاسطول البحري الامريكي كان عندك بيهددك من البحر الاحمر، جه عشان خاطر يخش ولقى البحرية المصرية وقفته عشان خاطر يأمن قناة السويس. وبعدين دخلك ناس تاني من الاسطول البريطاني برضو من البحر المتوسط، لقى البحرية المصرية طلعت له، فقال لك لا انتوا صحيين. الكلام ده وقت ثورة 2011، عشان بس دي حجة ان هم يخشوا يحطوا ايديهم على قناة السويس، لان قناة السويس مش ملك حد، هي على ارضك، ولكن هي ملك الاقتصاد العالمي. التحديات اللي كانت في 2011 يعني ابسط حاجة خالص، اتمسك ضابط موساد اسرائيلي في التحرير. الحكاية اتلعبت لعبة كبيرة قوي. بعد كده الوثائق اللي اتسربت، وثائق ويكيليكس، الحاجات دي كلها وضحت، شرحت. بيتهيألي حتى وائل غنيم طلع وقال انا جربت لقيت لا الحل ده مش صح، الحل ده بيهد الدول. طب اشمعنى يعني بعدها لما جه الاخوان ومشيوا وحصل اللي حصل، يعني كم التشكيك والتخوين اللي اتشاف في البلد دي، والتشفي في كل حاجة تحصل وفي كل حاجة وحشة، تشفي غير عادي، تشفي زي ما يكون احنا لينا اعداء، احنا كشعب لينا اعداء. والمصيبة السوداء ان الاعداء دول مننا، تشفي فينا، تشفي ان الحاجة غليت، تشفي ان الدنيا مش مستقرة كفاية، تشفي ان ما كانش فيه استقرار، تشفي ان ما كانش فيه امن وامان، تشفي وتخوين بس. بقينا مستكترين ان احنا نتكلم مع بعض، بقينا مستكترين ان احنا نقف على الاقل ورا الدولة مش اشخاص، ورا الدولة لحماية امننا القومي. بقينا مستكترين على نفسنا ان احنا نحلم، حتى ان احنا نحلم، هنحاول نشتغل نحقق حلمنا. يعني لو احنا ما عملناش كده مين هيعمل لنا كده؟ احنا لما بنبص لاي دولة من دول الغرب او دول الشرق، الدول اللي الناس كلها بتتباهى بيها، طب هم موجودين كده ليه؟ عشان هم موجودين، عشان هم حلموا، اشتغلوا، تعبوا، حققوا وجود ازاي؟ حققوا وجود اقتصادي عن طريق ايه؟ عن طريق بنية تحتية، عن طريق اشغال، عن طريق استثمار، عن طريق كل ده. في عيوب كتير قوي، من بداية ما انت عايز تفتح شركة لحد زنقة الدولار. بس هل الحل للعيوب دي بدل ما انا اواجه التحدي وانا اروح ادور على حل ان انا اتهم البلد بالخيانة وان انا اخرب في البلد وان انا اساعد على تدميرها؟ ليه؟ في صالح مين؟ فعلا يعني لو في كلام ممكن يتقال، كلام اهو مش موجه، بس يعني ما نبص يا جماعة لكل الدول اللي اتحطت في نفس المحنة زينا في 2011. تونس فين دلوقتي؟ العراق فين؟ سوريا فين؟ ليبيا فين؟
السودان فين؟ ما نبص، مش كل الدول دي خدت نفس التجربه بتاعت الربيع العربي؟ ايه حصل فيهم دلوقتي؟ هل هم عملوا نفس اللي احنا عملناه؟ هل في حد فيهم خد خطوات للتنميه او للبنيه التحتيه للحياه الادميه على الاقل؟ حد فيهم خد الخطوات دي؟ حد فيهم طور؟ ده النهارده والناس اللي ياما انتقدت الطرق والطرق وحشه انت النهارده هو احنا في حرب 67 احنا ما حاربناش، احنا هزمنا ليه؟ عشان اسرائيل مسكت السما. وهي مسكت السما ازاي؟ انها دمرت كل ممرات الطائرات اللي موجوده في مصر. النهارده كل الطرق الجديده هي ممرات للطائرات، تشيل 1000 طياره حربيه ما عندكش مشكله. ده كان حل، ده كان امن قومي. قبل ما انا بعمل بنيه تحتيه ده امن قومي، لان انا عارف ان هيجي اليوم ده، وعارف ان هيجي يوم وهيضغطوا بفلسطين. النهارده عشان خاطر احنا رفضنا ندخل او نعمل تهجير لجزء من اهالي غزه، سواء في سيناء، سواء في السادات، سواء في اكتوبر، زي العاشر من رمضان، زي ما المخطط معمول. ضغط علينا بالازمه الاقتصاديه، والضغط علينا قللوا التصنيف الاقتصادي والامني بتاعنا، قللوه. ما هو الورق ورقهم التصنيفات بتاعتهم. او انت وافق خد حتى 200,000 ودي البدايه، قصاد ال 200,000 هنصفر لك تبقى زيرو ديون. يعني خلاص الدنيا هتحلو معاك شويه. هل نعمل كده ولا نعمل ايه؟ الموضوع فعلا محير، بس الاكيد ان محدش هيقبل ده. اكيد محدش هيقبل ان القضيه تتصفى ولو بواحد، مش 200,000. عايزينك تعمل مستشفى ميداني عندك جوه سينا عشان تنقل المصابين. لا، انا هعمل مستشفى الميداني جوه في اراضي فلسطين، مش هعملها عندي في مصر. كل خطوه الواحد او كل خطوه البلد دي بتحاول تقدمها في اي طريق، بيبقى فيه مليون حد ومليون سكه بتزق للعكس، عايزه توقعك، عايزه تاكلك، عايزه تاخدك. طب احنا عايزين ايه تاني؟ يعني طب احنا مستنيين مين يفوقنا؟ طب ابسطها لك. طب في الاقتصاد الكلام مش على شعوب، والشعوب اخواتنا وحبايبنا، وحتى مؤسسات الحكم اخواتنا وحبايبنا، بس الرأسمالية هي اللي بتحكم دلوقتي. فخلينا نتكلم. دبي كانت هي مرصد الاستثمار الاول في الوطن العربي كله. النهارده السعودية قالت لا، انا اللي هاخد الاستثمارات اللي في الوطن العربي، واشترطت قالت اللي هيكون له مقر في الشرق الاوسط غير المقر بتاعي مش هدخله عندي اصلا. فمعنى كده ان السعوديه اقتصاديا هي بتضرب في الامارات. هما الاتنين مش عايزينك انت تقوم اقتصاديا، لان انت متميز عنهم بحاجات كتير، متميز عنهم بمكان، متميز عنهم بمناخ، متميز عنهم بحضاره، متميز عنهم بحاجات كتير قوي. ولو على الاقتصاد انت متميز عنهم بقناه السويس. يعني اللي هيفتح مصنع عندك هيصدر من كل حته من بلدك بس، هيصدر بري لافريقيا كلها، افريقيا تحت او افريقيا شمال، هيصدر بحري البحر الاحمر والجنب بتاع اسيا، هيصدر بحر متوسط، هيطلع الناحيه بتاعت اوروبا. ما كل ده من مصر بس. غير السياحه، مش هنتكلم عن السياحه لان انت مفيش دوله في العالم زيك في السياحه، زيك في الاماكن السياحيه، زيك في انواع السياحات المختلفه. المشكله عندنا فينا احنا اللي مش قادرين نقدر الكنز اللي احنا فيه. الناس لما بتسافر بره، بتسافر الامارات، ما بيرموش ورقه على الارض، بيتعاملوا معامله عشان قانون. وفعلا وقت القانون ما الكل طالما ما فيش اختراق للقانون، اي حد، ما الناس ممكن تحترم القانون فعلا. يعني بيسافروا في اي مكان بيحاولوا يحافظوا على الاماكن السياحيه. بنبوظ ده، احنا اللي بنبوظ ده. بنبوظه ازاي؟ بنبوظه بمعامله الناس معامله وحشه، بمحاوله النصب على السياح، بانك تتعامل مع الناس معامله مستغله جدا. من الناس دي سمعتك بره، الناس دي بتيجي مره ما بتجيش تاني. كل ده انك لازم تحاول طول الوقت تقدم افضل خدمه سياحيه للي جاي لك، افضل تجربه سياحيه عشان يجي تاني، عشان يجيب ناس ويجي تاني. احنا بنعملش كده، ولا بنحافظ على سياحتنا، ولا بنحافظ حتى على مظهرنا ومنظرنا قدام الاجانب، قدام الناس الضيوف اللي جايه. المفروض هي تشوف منك احسن حاجه. كان في بلد اسيوي فيها سياحه كتير، لو تهت وسالت واحد بياخدك يوديك المكان. ليه؟ لان الناس فاهمه ان قد ايه دي حاجه مهمه. الناس فاهمه قد ايه السياحه عامل مهم، قد ايه سمعه الشعب وسمعه البلد حاجه مهمه، قد ايه ده بيجيب دخل قوي جدا للبلد. طب هنفضل نشكك لحد امتى؟ هقول لكم على حاجه. لو كل الناس راحت تسحب فلوسها من البنوك، هل هتلاقي فلوس؟ تفتكروا كده؟ اكيد لا.
اكيد لا. هي دي الفكرة، هو لازم يشككك. انت المفروض الاقتصاد بيقوم لما تطمن وتصنع وتثق في البلد وتثق في النشاط اللي انت بتعمله وتثق في نفسك وتطور من نفسك ويبقى عندك حلم عايز توصل له، مستقبل بتسعى ليه، كل الكلام ده. طول ما انت شاكك، طول ما هو بيشككك وقادر يشككك، فانت مش عايز تحط فلوسك في البنك، فبالتالي انت الاقتصاد مش احسن حاجة. طب ماذا لو كلنا اتحدنا كده ووقفنا وقفة قوية قوي، ان احنا كلنا نقف في ظهر البلد، نحيي صناعاتنا، نحيي تاريخنا، نحيي كل حاجة مصرية، ندعم الحاجة المصرية، نقاطع اي حاجة مش مصرية، نحاول نخلق ونصنع اي حاجة بنشوفها من بره عجبانا نصنعها صناعة مصرية. ايه اللي هيحصل؟ تخيل معايا لو ده حصل بس لمدة 5 سنين، سنتين بس، كلنا هنقاطع اي منتج غير مصري، اي حاجة مش مكتوب عليها ميد ان ايجيبت هنقاطعها، واي حد عايز يبيع اي منتج يجي يعمله في مصر ميد ان ايجيبت. لو احنا فكرنا وشوفنا اي حاجة عايزين نصنعها احنا، ايه ممكن يحصل؟ لو احنا حاولنا نقف فعلا ورا البلد ونحاول فعلا يكون عندنا ضمير، ونحاول فعلا ان احنا نمنع الفساد، نكون لينا دور ايجابي، ما نحاولش احنا لا حد ياخد رشوة ولا حد يدفع رشوة ولا حد يروح يعمل اي حاجة تضر البلد. فعلا الحاجات كتير بتضر البلد. لو كلنا عملنا كده لمدة 2 سنين ايه اللي ممكن يحصل؟ الموضوع مش سهل. ولو احنا بندور بنقول ليه العرب مش واقفين مع بعض وقفة رجل واحد قدام اي عدو، كان في مؤتمر اتعمل 1907 كان اتعمل مخصوص عشان خاطر الشرق الاوسط، ان الشرق الاوسط لازم يتفرق الجزء اليمين عن الجزء الشمال، عشان كده حطوا اسرائيل، عشان ده لو اتحد يجوع العالم، والعالم عايش على ايه؟ على اكل وبترول وذهب وكل ده. احنا كل ده الشرق الاوسط، كل ده افريقيا واسيا، من اول العراق لحد الجزائر، من كل الجوانب. انت اقوى منهم بكتير، احنا كعرب اقوى منهم بكتير. عايزين لو وقفنا بس مع بعض الموضوع هيختلف. طب انا مش هطلب ان انا الوطن العربي كله نقف مع بعض، انا بطلب بس من المصريين ما نقف مع بعض، ما نشجع بعض، ما نشجع الحاجة المصرية، ما نشجع المنتج المصري، ما نشجع الصناعات المصرية، ما نشجع الستارت ابس المصرية، ما نشجع الحاجات دي. الصين طلعت ازاي؟ الصين كانت بتشوف الحاجة وتلعبها هندسة عكسية، تاخد نفس الحاجة تعملها عندها بتكلفة اقل وبسعر اقل وبتبيع. ليه ما نعمل كده ونركز في الجودة؟ ما نعمل ده بجودة، مش صنع بلدنا وما بيتكسرش، ما نعمل ده بجودة محترمة. الفيديو بدأ باتجاه ومنهى باتجاه، بس حقيقي هو ده الرؤية انا شايفها على الاقل الفترة دي، وبقالي فترة شايف ده. انا متابع جيد لكل الاحداث العالمية اللي بتحصل من اول بلاد الشرق لبلاد الغرب لكل حتة، واسبابها ايه وايه المطامع وايه التحديات. مفيش حد بيتعرض اللي احنا بنتعرض له، خالص. احنا مش عايزين، انا كنت سمعتها من حد مهم قوي قال لي مش مكتوب لنا، يعني هما مش عايزيننا نقوى وفي نفس الوقت مش عايزيننا نقع. مهم جدا ان احنا نبص لنفسنا، ما نصدقش الاعلام الغربي، ولا يعني ده مش معناه ان الاعلام بتاعنا حلو، ده مش معناه كده. الاعلام بتاعنا عنده عدم وعي في حاجات كتير، وعنده رؤية واحدة في حاجات كتير، عنده مشهد واحد بيتشاف من زاوية واحدة، ما بتشوفش بكل الزوايا. بس ده نفس الكلام اللي بيحصل من الاعلام الغربي. الاعلام الغربي برضه بيبص من زاوية واحدة مش من كل الزوايا. احنا شفنا يا جماعة، احنا شفنا بعينينا، وده مش استغلال ولا مزايدة، احنا شفنا بعينينا، شفنا تزويرهم بعينينا، شفنا الازدواجية المعايير بعينينا، شفنا العنصرية منهم بعينينا، شفنا يعني ايه لما تحصل مؤامرة على مكان واحد عشان خاطر كلهم اتفقوا ان هنا تبقى مؤامرة. ما احنا كلنا شفنا كل ده، شفنا ان لولا ان كل الشعوب وصل لها كل حاجة بالسوشيال ميديا، مهما حاولوا يعتموا BBC وCNN مفيش حد فيهم ظهر اي حاجة من الجانب الفلسطيني. احنا شفنا كل التفاصيل دي. فاكيد اكيد اكيد طالما دي سياستهم ومنهجهم والايديولوجية بتاعتهم، اكيد ده بيتطبق في كل حاجة هم عايزينها. نفسي يجي اليوم ونوصل للي حلمنا بيه، ونحقق كل حاجة حلمنا بيها، ونعيش الحلم اللي حلمناه، ونشوف بلدنا قوية اقتصاديا وزي ما هي قوية داخليا جدا، ونشوف الرفاهية والصناعة المصرية بتغزو العالم.
ربنا ينصرنا وربنا يحفظ مصر ويحفظ الوطن العربي. ربنا مع فلسطين ومع اهالي غزة، وربنا يحرر لنا فلسطين و... ويرجع لنا القدس ويحمينا من اي شر.